نعاود نسلم عليكم encore une fois. Sinon, je suis honorée d'être parmi vous. Marley comme l'école. Et donc, je vais parler de mon expérience pendant le confinement qui m'a l'habitude de l'école. En fait, on a dit le confinement à la Bekri. Je suis sfaxienne d'origine, installée à Tunis. واشترى حياتي في باريس معناتها دبشي ديما في فاليز وندور بالفاليز ساعات جي با الطون باش بور ديبالي مي زافير وطول النهار وانا من بلاصه لبلاصه اونتر تورناج لا جيرونس دي دو بوين دو فونت عندنا واحد في صفاقس واحد في تونس جو سوي توجور بارتو وانتر تان وقت يبدا عندي وقت ندخل كوجيتي خاطر هذاك ليشاباتوار نتاعي وكل. Et donc, j'ai vécu الحكايه على بكري خاطر j'étais sur Paris وشفت الدنيا بدات تاكل بعضها وكل شيء. وكي روحت لتونس مازلنا راكحين مي بدينا هيك البسيكوز بدات وكل شيء. اي ا مومون دوني احنا بدينا الكونفينمون وسكرنا لي بوتيك قبل ما يخرج القرار نتاع الحكومه. جو بونسي كو سيتي معناتها نوت ريسبونسابيلتي خفنا وكل سكرنا. Et à partir de là, تلقى روحك livré à toi-même في الفامي مع ولدك مع راجلك. من الأول شوية psychose. Après, je me suis dit, ça n'arrive pas à tout le monde. معناتها بالحق في الآخر le confinement où باش نحطوا une expérience positive ou une expérience négative. كل حد وين يحب يحط روحه معناتها. Et finalement, on n'a pas le pouvoir de changer quoi que ce soit. في الآخر لقيت قلت j'ai décidé d'être productive. مانيش باش نقعد قاعدة. سكرنا الحوانت وقعدنا. J'ai essayé de revoir les stratégies معناتها حتى كيف احنا مفكرين فما l'après corona comment on va reprendre. فما برشا دي شارج فما هيك ستريس نتاع لي شارج اللي قاعدين يمشيو وعندنا الخدامه قاعدين في الدار لازمهم يخلصوا حسيلوا هذيكم الحكايات الكل. et finalement à part la stratégie اللي قاعدين نخدموا عليها non-stop par rapport aux boutiques ou كل شيء. J'ai décidé bon je ne suis pas active au sein d'une association mais وقت صارت هذيك الحكايه نتاع صفاقس وقت صار هذاك الاكسيدون في السبيطار دوب اللي بداو le cadre qui a été contaminé le cadre hospitalier et donc ما نعرفش c'était spontané انا بديت sur Instagram déjà من الاول. ومن بعد قلت راجلي il faut qu'on bouge معناتها لازمنا نعملوا حاجه. je ne peux pas regarder معناتها لو مونك اللي قاعد صاير والحكايات الكل. الخدمه وليت نسيتها لان قبل كنت ياسر برونشي خدمه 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 خدمه. دانكو حسيت بروحي ديتاشي كومبليتمون على الخدمه ما عادش مقلقني. سو كي فا فينير ابري اون لو فيرا معناتها الكل كيما العباد الكل. الامباكت اللي باش يصير صاير على العباد الكل وعلى الدوله كامله وعلى العالم كامل ما احناش باش نموتوا منه. Par contre, il y a des urgences, un plan ou des points, il fallait vraiment intervenir. Et donc, à partir de là, j'étais engagée sur Instagram. J'ai eu beaucoup de retours. Qui ont été touchés. J'ai eu beaucoup de retours. Et à partir de là, on a organisé un truc de l'hôpital. Et surtout, c'était pour assurer les repas, ce qui n'était pas évident pour le cadre hospitalier. Ils étaient au nombre de 40 confinés dans un hôtel. À l'hôtel, ils ont pris la charge de l'hébergement. Il fallait qu'on s'occupe des repas في الفطور وفي العشاء وفي الابتداء وهيك الحكايات الكل. Et donc بديت لا une motivation واحده اخرى في الكونفينمون وليت ديبوردي. اي الفطور كيفاش العشاء كيفاش شكون اليوم comment on va s'organiser. Voilà كيف هكا il fallait toujours trouver des ressources par rapport à ça. aussi زاد كيف باش لقينا الماتيريال السبيطار نتاع صفاقس entre بافيت بلوز سور بلوز جل هيدروالكوليك وكل شيء اللي هما مش موجودين ديما واللي مالوغوزمون غليو شويه في البيريود هذيا والكل. حسيت فوالا لقيت une motivation. Et pour casser avec ce côté زاده assez معناتها مش c'est pas désagréable mais quand même معناتها c'est un côté anxieux معناتها قلق تتقلق وكل شيء. ليشاباتوار نتاعي كالعاده هو الكوجينه. ندخل الكوجينه ننسى روحي كل يوم ندخل الكوجينه. ça a commencé comme ça. ومن بعد j'ai commencé à installer des routines في الدار. petit déj
جو بارتاجي دي روسيت اللي مانيش مسلسه نبارتاجيهم هذوكم لي روسيت تاع التوانسه العاديين معناتها الكوجينه التونسيه العربي اللي انا دون ما تيت نسال كل تعرف طيبها الوغ كو بعد اكتشفت انا انه مش نسال كل تعرف طيب مش نسال كل تدخل الكوجينه كيما انا نعمل اي سورتو لو كافيه نتاع العشيه هو اللي معناتها جبدت برشا العباد هذيك البوست كافيه نتاع العشيه ولات ان روتين انا عندي الوالده معايا في الدار زاده بحذايا كل عشيه نتلمدوا اوتور دون غورمانديز مع قهوه ولا ريتويال كيف ما هكا نصوروا كل يوم العشيه جو بارتاج افيك مي زابوني sur Instagram et finalement ça a été un succès الحقيقه نتاع ربي انا ديجا جي بوكو دابوني جدد برشا عباد فرحانه برشا نساء انسبيري فما حتى ولاد انسبيري برشا رجال دخلت الكوجينه راجلي ولا يطيب جي ديكوفير راجلي في حوايج اخرين ما نعرفهمش عمري ما ريتو يطيب عمري ما ريتو يدخل كوجينه عمري ما ريتو يعمل ميناج حسيلو فوالا كوا بوكو دو تروك بوزيتيف في الكونفينمون يا با كو دو نيجاتيف سي اون اكسبيريونس اللي انا نتصور روحي باش نخرج بها برشا بوزيتيف اكثر من نيجاتيف اي سورتو فما برشا روتور على ليسونسيال وبرشا بوكو دو فالور برشا حوايج حلوين فوالا